قلت لي باهي نحكي شوية على ال CSS. تفضل. قلت لي قبيلك ما خليتنيش نحكي برشا، بارك الله برشا مواضيع وبرشا نقاط والوقت يمشي فيسع معك سي مراد. باهي نحكيو على نهائي ظهر لي 2006، غازي الغراي تسبب في الهدف نتاع ابو تريكه. ايوه لا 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 انا مسبب، لا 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 انت كأنه قلت حاجة من النوع هذا، حبيت تعمل changement، غازي قال لك استنى شوية. لا لا ساعات التربية مش باهيه ياسر، معناتها ساعات في بعض bien que je suis très content de ce que moi ça غازي معناتها c'est une personne dont j'ai énormément confiance. C'est quelqu'un que j'aime beaucoup. اش معناها التربية مش باهيه برشا؟ اش تقصد؟ معناتها à un moment donné معناتها انا كنت ديما نقدر ياسر اللي يخدم معاه. اللي يخدم معايا. كنت متربي برشا، فهمت؟ حشمت شنو؟ ما حشمناش، لا معناتها c'est هو شنو ساعات تعدى في فترة قصيرة، تسمع فيه تسكر تخرج الكره ترجع الكره، تسمع فيه لعبوا في مشيت، تسمع فيه فهمت. معناتها lui m'a demandé وقتها شاد بن عمر، وقتها انا كان خاطر نحن كان كريم بن عمر اسمها فك الفترة هذيك، اسمع فيها on jouait كنت à un moment donné ما عادش نغزر حتى l'équipe نتاعي، نغزر الاهلي كيفاش يلعب، خاطر à un moment donné ظهر لي الاهلي ارتاحت على ال défense نتاعها، تعرف اللي عندها un juge de touche le plus grand défenseur du monde، معناتها خاطر احنا ماركين البونت الماتش هما حتى المصاروه بيدهم قالوا معناتها طارق الزيادي ماركة اي جاو قالوا نحن سرقنا الماتش الصفاقس وقتها ils ont voulu كوفي كوجا عمل كيما حب نهارتها. اي كوفي كوجا عمل اللي حب c'est vrai، اما كوفي كوجا à travers معناتها un juge de touche. صحيح. و d'ailleurs كان جيت تشوفوا الماتش بالكدا، تشوف الماتش هذاك بالكدا، عدينا une première mi-temps nous étions supérieurs الاهلي، عملنا à peu près 20 25 minutes on était معناتها euphoriques par rapport الاهلي، وبعد c'est normal plus surtout بعد ماركينا البونت وجات كان ينجم يتمارك البونت الثاني معناتها facilement، اسمع فيه اسمه راس الجول يدز هكا زفر hors-jeu. ال décision تاع اللعبة في تونس كان غلط، كان اللعبة كانت في صفاقس خير، كانت تجي اسهل لنا احنا bien sûr. كانت تنجم تهز ال Champions League CSS لو كانت تلعب في صفاقس المقابلة. je pense هو حتى كان لعبنا في تونس حقنا ال Champions League تاعنا نحن on n'a pas su la défendre totalement، وصارت معناتها la dernière minute le but de بوتريكا que tu ne peux pas معناتها l'envoler. معناتها j'apprécie ce joueur، c'est un grand joueur qu'on le veuille ou pas، معناتها تهبط من الغادي. كان يرجع بك الوقت شنو تبدل في الماتش هذاك؟ Simplement le changement que j'ai fait. فقط. ما ندمت على حتى شيء، كان changement ما عطوش قبل شوي. قلت لك on a fait à peu près une erreur d'une minute de une minute على خاطر معناتها psychologiquement c'était tout à fait normal que plus le match يمشي بعد قدم الاهلي تولي هي un peu plus avantagée، خاطر il aurait fallu prendre le score avant، معناتها كان البونت ما كان ماركين البونت نتاعنا راهي الاهلي كانت وقتها، اما ما تحسب البونت نتاعنا مش كانت ماركيناه خاطر ماركيناه اسمع في. اما المشكلة الكبيرة وقت صارت الواحد وقت بن عمر هكاش ندخلوا اسمع فيا كريم وقتها خلي نستناو شوية c'est tout هكا هو سمعت وانت سمعت كلامه، مش سمعت كلامه نتكلم فيه مش نكلمه هكا في سافيسه مشيت الواحد، وبعد قاعد شاد بن عمر قدام كان تشوف الواحد هكا شاد قدام la ligne. تغششت عليه وقتها؟ لا علاش؟ الجملة علاش تغشش عليه وقت الغلطة مني انا؟ لومتو ما لومتوش، علاش تحبني نلوم فيه؟ معناتها هو معناتها يا اخي il a fait ça exprès، لا لا عمل بعد هكا il a fait فيها من بعد. لا والله لا جملة c'était tellement fort tellement puissant، معناتها نجم نقول لك اللي الماتش هذاك هو دور لي خلاقي totalement totalement. هو خاف التوانسة الكل باللي يحبوا ال CSS باللي ما يحبوش ال CSS. وقت beaucoup beaucoup de respect نقول لك بكل صراحة غازي معناتها c'est un garçon محترم ياسر. صحيح. اخلاقيا. صحيح. لا صحيح. très compétent très لا لا لا.